قلت دون النفوس وأخذت بالنواسي ونسخت الأعداد. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت. الدين ما شرعت والأمر ما قضيت. الخلق خلقك والعبد عبدك. اللهم الخلق خلقك والعبد عبدك. وأنت الله الرؤوف الرحيم. اللهم الخلق خلقك والعبد عبدك. وأنت الله الرؤوف الرحيم. اللهم الخلق خلقك والعبد عبدك. وأنت الله الرؤوف الرحيم. وأنت الله الرؤوف الرحيم. وأنت الله الرؤوف الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني